السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو اللي كيف ما كتشاهدوا في هذه الصور هو عبارة على طريقة جديدة ومبسطة وزوينة ولذيذة بزاف البنات، ديال الدجاج هكذا طراف مقطع، اولا ممكن ديروا نص دجاجة اولا دجاجة. المهم هاد الطريقة انا تجيني في الدجاج المقطع بهذه الطريقة كيف ما كتشوفوا، رافقته بالبطاطا صغيرة اللي كنساوها صراحة وما تنستعملوهاش بزاف، وهي راه سهلة في الطياب ديالها وكتجي بنينة ورائعة البنات. انا قدمتها باك ليزير بدوك الاعشاب المنسمة والفرomage والشامبينيون ولا كريم فريش وبواحد الشرموله المعتاده. هنايا في الطريقه ديالي في الطياب ديال الدجاج تناخذ واحد الاناء اللي تندير فيه الطرف ديال الدجاج اللي غادي نستعمل، وتندير فيهم كلشي، ديك البصيله هكا مشلضه، الثومه، القزبر والمعدنوس، العطريه المعتاده اللي هو الابزار والخرقوم، الزعفران الحر، الزعفران المربع الا بغيتو، شويه ديال السمن، الملح، هكذا المصيار، الزيت تنخلط بين زيت الزيتون وزيت المائده. مهم كاع العناصر اللي تنديرو في الدجاج هادي عاد نحط في داك الاناء اولا في الطاجين اللي غادي نطيب فيه. هذه هي الطريقه ديالي تجي ساهله بزاف، تقدروا ديروها هكذا واحد نصف ساعه وانتم مخلين هذاك الدجاج في ديك الشرموله ديالو في البصله، وهذا تتخليهم واحد المده عاد تحطوهم يطيبوا. ما تنحتاج ليهم من بعد لا نبلل لا نزيد الماء لا حتى شي حاجه، تنقص عليهم على واحد العافيه مهيله مزيان وتنغطي عليه، وراه غادي تشوفوا كيفاش غادي يتحمر وغادي يطلق ليا داك الماء ديالو. صافي تنكتفي به حتى كيطيب، حتى الوقت ديال الطياب ما تيقبضش الوقت بزاف. بالنسبه للبطاطا ديالي اللي قلت لكم من قبل هكذا صغيوره، راه تتكون موجوده في السوق مره ما تردوش تاخذوها، راه تجي زوينه في بزاف ديال الاطباق، هكذا المشويات، في المبخر، المهم اللي درتوها تبارك الله تجي مخيره لان ما تاخذش الوقت بزاف في الطياب. انا غسلتها مزيان وخليتها بالقشور ديالها، غادي نديرها في شي كاسرونه ونغطي عليها بالماء، وغادي نضيف ليها الملح، شويه ديال الابزار المنسمات، وغادي ندير معاها واحد الورقه ديال سيدنا موسى، وغادي نضيف معاها الثومه اللي غادي نحتاجها من بعد، خليتها بالقشره ديالها بالعاني باش غير طيب، وانا راه مازال غادي نحتاجها في الطبق ديالي من بعد كيف ما غادي تشوفوا ان شاء الله. صافي وغادي نخليها هكذا تاخذ الوقت ديالها كافي، واحد نصف ساعه ونجي نطلع عليها. ما بغيتهاش طيب ليا بزاف تتهرى وتحل ويتبدل الشكل ديالها، لا غادي نخليها قابطه في راسها وفي نفس الوقت راه تكون طيبه من الداخل. المهم غادي نشوفوا كاع هادشي من بعد. الطاجين ديالي نتوما كما كتشوفوا تبارك الله بدا تيتشحر، ما غادي نحتاج ليه والو، غادي تطلق ديك البصله بوحدها بطلق الماء ديالها، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله التتمه ديال الفيديو ان شاء الله. صافي جيت طليت على البطاطا ديالي، جربتها غير بواحد الموس هكذا كما كتشوفوا راه هي طايبه، هذا هو قياس الله يجعل شي بركه. غادي نصفيها وغادي نقشرها وهي سخونه، نحيد هذيك القشره ديالها. الطويجين ديالنا بطبيعه الحال نتوما شوفوا كيتبلل وكلشي وكتحمر داك الدجاج تيجي بنين يا سلام. صافي هنايا غادي نصفيها ونخدم البطاطا دابا ديالي. خديت واحد المقيله اللي شعلتها على نار متوسطه. البطاطا كيف ما كتشوفوا بعد ما حيدت لها القشره ديالها وهي سخونه، ما خليت لهاش ديك تطيب بزاف حتى تتحل، ولا خليت لها هكذا باش تبقى شاده ليا داك الحجم ديالها والشكل ديالها كيف ما كتشوفوا باش تجي زوينه في التقديم. في ديك المقيله انا غادي نضيف واحد الكميه ديال الزبده، بغيت باش نحمر فيها دوك البطاطا باش تعطيني داك اللون الذهبي. غادي نضيف واحد الكميه قليله ديال زيت الزيتون تتواتر بطبيعه الحال، وغادي نضيف شويه ديال صوص صوجا. حاولوا ما تكثروش الملحه ملي تكونوا تسلقوا البطاطا، هكذا يجيكم الملحه هي هذيك في القياس. غادي نضيف شويه ديال هكا المنسمات، شويه ديال الملح، واحد الكميه قليله ديال الكمون. I'm over
وهنايا جبت واحد الكميه ديال الفطر. تقدروا ديروا الفطر الطري اولا ديال العلب، حتى هو يضيف حتى هو لمسه لهاد البطيطه ديالنا. غادي نديو نجيبو حتى هو شي شويه في ديك لاصوص اللي وجدت البطاطا. كيف ما كتشوفوا البطاطا ديالي خدات داك اللون الذهبي مع داك الشامبينيون مع داك الثومه، المهم كلشي تجانس مع بعضياتو، دوك المنسمات العطريه اللي درنا. دابا غادي ندوزو لا كريم. لا كريم اللي عندكم، المهم ما تكونش حلوه بطبيعه الحال، ديال الطهي وديال الحلوه هذه تنستعملها للطياب ولا الحلوه. وممكن تستعملوا اي وحده، المهم اي كريم. تقدروا تستعملوا غير شي ياغورت مسوس حتى هو ممكن تستعملوه. هنا غنضيف واحد الفرماجه، اما المربعه او لا نتلته هكذا، تقدروا تستغنوا عليها. المهم غير تزيد ليا النسمه حتى ديك لا كريم تكون عاقده، تزيد تعقد. صافي غادي نخليها واحد المده قليله. غادي البطاطا كلها خاصها تلبس بديك لا كريم بطبيعه الحال. وصافي غادي نخليها غير تبان لي بدات تتعقد، واحد 2-3 ديال الدقائق تغلى مع ديك لا كريم وصافي. وغادي نطفي عليها. الرويحه طالعه يا سلام يا سلام، ريحه غزاله بحال راكم في شي مطعم. صدقوني والله، لو واحد الريحه طالعه من هاد البطاطا مع لا كريم وسميتو تجي رائعه. وفي الاخر من غادي نبغي نقدم في الطبق ديالي غادي نضيف الفرomage، نحك عليها الفرomage باش تجي معلكه. هذا هو الطبق النهائي ديالي. استعملت انا الدجاج اللي تيكون شويه صغير باش ما يقبضش ليا الوقت في الطياب. الشرموله ديالي ها انتم كيف تشوفوها معقره ولحقه وطريقها. البطاطا تبارك الله زدت عليها الفرماج هكذا ولي سيبولات. المهم تقدروا ديروا قزبر معدنوس من الفوق ولا اللي بغيتو باش تزيدوا تزينوا داك الطبق باش عرفتوا الوليدات. المهم البطبوط ديالي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف باش تدخلوا تشوفوه اللي باقي ما شافش لا فيديو. تيجي رائع وهكذا تقدروا نيت تاكلوا به. هكذا الطبق ديالكم واخا يكون ديال المريقه ولا. المهم تنقول لكم الصحه والراحه، والى فيديو قادم ان شاء الله. وتنتمنى تردوا عليا في لي كومونتير كيفاش جاكم اللي جربوه، وكنتمنى انكم تجربوه ما غاديش تندموا ان شاء الله. وخليت لكم الهنا والراحه والى اللقاء.